اسم هشام بلالي من مواليد 1978 من مدينة فاس المغرب. كنت واجد دابا بمدينة بروكسل استقرت فيها من عام 2007. بالنسبة للموسيقى دقناوة بديتها من طبيعة الحال في المغرب مع واحد المعلم سميته معلم أحمد الدقاقي الملقب حمد حامد ولد فطومة معروف بها في الساحة ديال الميدان ديال قناوة. وهذا الميدان هذا ديال قناوة بديته يعني في 1997 بالضبط. يعني بديت كنمارس الموسيقى القناوية هذا السنة اللي بديت كنمارس فيها الموسيقى. وقبل كنت كنشاهد يعني بزاف ديال الليلات والطقوس القناوية في المنزل ديالنا ويعني تربيت فيها. والمعلم اللي تعلمت معاه يعني كان جار ديالنا في نفس يعني الحومه في نفس الدرب وكبرت في الزاويه ديالو. ولكن بديت كنمارس هذه الموسيقى حتى 1997 وهاجرت يعني بزاف ديال المدن في اوروبا. من 1999 بديت كنهاجر يعني لاوروبا وكنخدم وكنرجع. ولكن استقرت 2007 هنا في بروكسل حتى لهاد الوقيته هادي. وهاد الفن هذا جبناه معنا يعني وتعلمناه وتربينا فيه وكبرنا فيه وبغينا نحافظوا عليه يعني في ما مشينا وفي ما جينا. يعني رغم اننا هاجرنا من بلادنا ولكن في نفس الوقت يعني بغينا نحتفظوا بالتراث ديالنا والفن ديالنا. وبالنسبه للموسيقى ديالنا بطبيعه الحال عندها بلاصة في العالم. يعني فين ما مشيتي كتجبر الموسيقى القناوة وكتجبر قناوة في أوروبا كاملة وفي بلجيكا أكثر. بلجيكا فيها واحد النسبة كثيرة ديال القناوة اللي هي الدولة اللي كانوا يعني كيجيو لها قناوة من 1964. ويعني كاين بزاف ديال الأنشطة في مدينة بروكسل. كاين بزاف ديال السواغي بزاف ديال الليلات. فاتش هاد الموسيقى يعني غير في عندنا حنا يعني باقا الحمد لله كتستمر. كاين واحد الجيل اللي جاي من بعد منا حنايا كيتعلم هاد الموسيقى هادي وكيبغيها ويعني تعلموها حتى هما تبارك الله. يعني شباب صغار اللي هما حتى هما يعني كنقدروا حنا هاد الفن هذا من القلب ديالنا باش هما يتعلموا ويحافظوا عليه ويبقى مستمر. ونقدم لكم الشاب سهيب يعني اللي شاب من الشباب اللي تا هما كيتعلموا هذه الموسيقى ديال القناوه وهو معايا هنا حاضر باش غادي نقدمه وندوزه لكم حتى هو يقول الكلمه ديالو. بونجور تو لي ماروكان تو لي بلج. دونك جو مابيل سهيب جي 23 ans je suis né en Belgique. دونك je suis rentré dans ce domaine du gnawa depuis l'âge de 12 ans déjà. Ça va faire maintenant bientôt 13 ans que je suis dans le domaine du gnawa et j'ai été appris par plusieurs ma'allem ici en Belgique. Il y a ma'allem Reda Sito, il y a ma'allem Driss, il y a ma'allem Hichem et on espère continuer dans ce domaine-là le plus longtemps possible avec ces maîtres-là. On en apprend tous les jours, c'est pendant vraiment depuis beaucoup plusieurs années et nous sommes fiers de ce qu'on fait, nous sommes fiers de tous les concerts qu'on fait avec eux. Donc l'idée du gnawa, c'est j'ai été apprécié par cette musique grâce à la musique. Donc j'ai appris ça via Ma'allem Reda Sito qui a été l'un de mes premiers ma'allem. Donc j'ai été attiré par lui. Donc ça a été tout début on a commencé avec les répétitions. Ça a été très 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 difficile au début, on a galéré et puis on est arrivé tout doucement et puis j'ai été suivi par Ma'allem Driss qui a été aussi l'un de mes maîtres donc parmi tous les danses etc. Donc on a appris par eux donc depuis déjà en 2008-2009. Déjà, Ma'allem Driss m'a appris beaucoup.
Et puis maintenant on essaye de, j'apprends de tout le monde, d'un peu tous les maalem de Bruxelles, j'apprends un peu de maalem Hicham, maalem Driss, maalem Reda, un peu de tout le monde. Mais je suis, moi et maalem Hicham ici présent, nous sommes comme des, c'est comme mon père, c'est vraiment, on est inséparables. Et il m'apprend beaucoup, il m'apprend beaucoup de la musique guinawa, il m'apprend beaucoup de sa culture. Et moi je suis très attiré, j'ai été vraiment très attiré par cette musique depuis l'âge de, depuis très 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 jeune. Déjà 10 ans, 11 ans, j'étais déjà attiré par la musique guinawa. Et donc voilà. Comment tu as vu Suhaib, les jeunes qui ont appris la musique de guinawa, هذا دليل على ان ان شاء الله التقنيوت ما غاديش تقطع يعني في بلجيكا وما غاتقطعش في اوروبا يعني بزاف ديال الشباب كنشوفهم يعني كاينين حتى في فرنسا كاينين حتى في اسبانيا كاينين بزاف اللي الشباب اللي هما خلقوا في اوروبا وهما يعني كيتعلموا الموسيقى ديال غناوا وكاينين حتى يعني دي بلج اللي كنشوفوهم يعني كيتعلموا الموسيقى ديال غناوا وخا كيأديوها بواحد الطريقه ديالنا وكيأديوها بطريقه ديالهم وخا كيديوها بطريقه ديالهم ولكن في نفس الوقت يعني كاين الطريقه ديالنا وديالهم يعني كاين واحد الميلونج زوين يعني كوم كتشوف بان راه كاينه الموسيقى ديالنا حاضره وكيف ما يعني درنا واحد الجروب اللي هو سميتو زوغ غيستار يعني اللي خلطنا مع الخليط ديال الموسيقى القناويه والموسيقى ديال البلوز والريغي والجاز والفنك ويعني عطى واحد الاقبال كبير عند الناس ديال البلاجكا والعام اللي مضى لعبنا يعني 23 سهره منهم يعني لعبنا في فيستيفال ديال الدار البيضاء كازابلانكا جاز كازابلانكا هذا شرف لينا كبير ويعني كيعطينا واحد القوه بان نعرفوا بان كنعرفوا بان راه غادي في واحد الاتجاه اللي صحيح وكنديروا يعني المجهود ديالنا كامل 100% باش نحافظوا على التراث واخا حنايا هاجرنا البلاد ديالنا وجينا لواحد البلاد اللي هي ما فيهاش بزاف ديال الحوايج من ثقافتنا ومن الفن ديالنا ومن الطقوس ديالنا والتقاليد والعادات ولكن بغينا نحافظوا عليها رغم اننا حنا يعني في دوله اوروبيه وخارج المغرب ونتمنى من الله ان حتى يعني الناس اللي هما يعني مغاربه والناس مسؤولين يعني اللي حتى هما يعني كيشوفوا هذا الفن يعني باش ما ينقرضش يعاونوا حتى هما ولو بالقليل كيف كيعاونونا الناس اجنبيين يعني بالكثير صراحه وبكل صراحه وهذا الشيء اللي كنتمنوا ان شاء الله باش يعني يبقى هذا الفن وهذا التراث.